السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، اليوم بغيت نناقش معكم واحد الموضوع اللي دار ضجة حاليا، خصوصا المهتمين بالقنوات ديال اليوتيوب، اللي هو الربح من اليوتيوب. اليوتيوب كما كتشوفوا في هاد الشروط الاخيرين، يعني خرج واحد الشرط ديال 8000 ساعه، واخا احتفظ على 1000 abonnés ولكن طلع من السوايع. وبالنسبة للفيديوهات القصيره، من بعد ما كانت 10 المليون طلعها ل 20 مليون. وبصراحة فعلا هذا كيبان راه رقم اللي هو بزاف، خصوصا عدد الساعات. عدد الساعات كيلقاو فيهم بزاف الاشكال. لكن الا جينا بكل صراحة وبكل ثقة اننا نركزوا على هذا المشكل ديال الساعات، فهو بحد ذاته ماشي مشكل، حيت كاين الاكثرية اصلا ما عندوش فيديوهات في القناة وكيقلب باش يجمع الساعات. فهذا الشيء راه لا يعقل. كيفاش انت ما عندكش فيديوهات وبغيتي تجمع الساعات؟ les abonnés يقدر غير العائلة ديالك تجمع 100 abonnés غير من العائلة والاصدقاء، والباقي يجي غير هكاك، OK. mais عدد الساعات راه خاص المحتوى، المحتوى هو اللي كيجمع الساعات. وتاكدوا الا قلت لكم باللي الساعات يعني ماشي شي حاجة اللي يعني اللي خيالية باش انك تجمعها. الا قلت لكم انا دابا عندي واحد القناة، كاين فيديو واحد كتكون فيه 10000 ساعه، فيديو واحد فيه 10000 ساعه. والمهم من بين الافكار اللي بغيت تركزوا عليها، وكما كنقول لكم يعني الساعات راه ماشي شي حاجة صعيبة انك تجمعهم. غنقولوا كمثال غير انا انك مثلا مصيف في البحر، مصيف في البحر كاينين الحوايج بساط انك غادي ديرهم. يقدر تصور غير المواج، يقدر مثلا كيما انا جالس بحال هكا، يقدر تصور مثلا المواج، تحط فيديو فيه 10 دقائق ولا 20 دقيقة كمثال. راه كاينين الناس يعني اللي عزيز عليهم يبقاو يسمعوا غير بحال هاد المواج ويبقاو يعني مكالمين مع هاد الاصوات ديال البحر. اول حاجة عندها صوت اصلي، ثاني حاجة عندك محتوى ديالك اصلي حيت صورتيه بالتليفون ديالك. واش مثلا باش تصور شي فيديو بحال هكا صعيب؟ ما صعيب فيه والو. غير الاكثرية ثاني الاغلاط اللي كيديروا هو ما كيخدموش على les miniatures، الصورة المصغره، وعلى العنوان وعلى الوصف. هنا فين خاصك مثلا تدخل تستغل ال ChatGPT ولا Gemini AI ولا Grok ولا اي يعني موقع ديال الذكاء الاصطناعي باش يعطيك هاد المسائل. يعني غادي تقول لي يعطيني الكلمات يعني ولا العنوان اللي ممكن انه يوصل عدد اكبر من المشاهدين، سواء بال français ولا ب l'anglais ولا كما كنقولوا بالعربية ولا باي حاجة. ديروا يعني ما كاين حتى شي اشكال. هذه من جهه. وبالنسبة للناس الثاني اللي كيمشيو كيسافروا، ممكن تصور غير الطريق، صور الطريق ما تهضر ما والو، لا بقى غير تشير. مثلا غادي لشي بلاصة كتقول مثلا حنا غنمشيو لواحد البلاصة تبعوا معنا، سواء كنتي في الطوبيس، سواء كنتي في الطاكسي، طوموبيله ديالك، موتور، بيكالا، اي حاجه، بقى تصور لهم في الطريق. قول لهم بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو هنا، ها فين دوزو، ها فين تدوروا، ها فين كذا. غتلقى فيديو اصلا غتكون فيه واحد 10 دقائق ولا كذا. الا هذا الفيديو لا تفرجوا فيه مثلا غير واحد 1000 ولا 10000 واحد ولا كذا، على الاقل بدا كتلقى مجموعين فيه ساعات. غتلقى كل فيديو الا تجمعوا فيه واحد العدد ديال 100 ساعة على 100 على 100، راه دغيا غادي توصل 4000 ساعه، حيت الشرط ديال 8000 ساعة ما غاديش يعني يدار حتى فبراير، حتى ل 1 فبراير في 2027. فإلا ما وصلتيش 4000 ساعة في هذا الوقت من هنا لراس العام ولا شي حاجه، فراه هذا مشكل. ولا بالنسبة للناس اللي يعني كاينين الاسواق قراب ليهم ولا شي حاجه، ممكن انك تمشي مع الدخول المدرسي، تصور الفيديوهات من دابا في الاسواق وتناقش الاثمنه ديال الدفاتر ولا شي حاجه، تدخل عند شي مول المكتبة ولا تدخل لشي سوق وتبقى تهضر غير بحال هكا. يعني ضروري خاص المحتوى يكون اصلي. واخا اليوتيوب كيعطيك يعني الخيار انك تهز فيديوهات من مكتبات اليوتيوب، انا ما كنصحش بهذه القضية 100%، فيها شوية ديال ال risque، ولكن ممكن تخدم بها. وهاد كاينين ثاني بعض المناطق يعني اللي فيهم حاليا طبوريضه بحال موسم مولاي عبد الله امغار ولا بزاف ديال المواسم. واش عرفتي غير التبوريضه شحال من فيديو ممكن لك انك تستغلو؟ يقدر تصور مثلا كل فيديو فيه 10 دقائق ولا 15 دقيقة ولا باش ما طولت. كاين بلا عزيز عليه بقى يشوف يعني دوك الاجواء ديال الخيل، كاين بنادم تبارك الله في الجالية كيحن لبلادو وكيبغي يشوف بحال هاد المناظر، وكاين بنادم نيت يعني بعيد عليه داك الشيء كيبغي يشوف غير الصربه مثلا كيفاش البارود كي خرج، كيبقى ما يعني شي حاجة اللي غتشد الانتباه. خاص غير التصوير يكون مزيان وديبلاصا في شي بلاصة مزيانه وراه هادشي غادي توصلوا. يعني انا ما كتبانش ليا شي حاجة صعيبة. OK في الاول يعني OK في الاول كيبانوا حوايج صعاب، لكن من بعد هادشي غيجيك عادي، فهمتي؟ هادشي غيجيك عادي، التفعيل ديال القناة غيجيك عادي، خاص غير شوية ديال الزعامه. وخليونا من داكشي ديال انك تفرج في راسك ولا تبقى تفرج في. خمسة التليفونات وتبقى داكشي نساه. واحد الفيديو كيتفرجوا فيه واحد 100 ديال الناس حقيقيين، واحد من اكادير، واحد من طنجه، واحد من فرنسا، واحد من العيون، واحد من كذا، يعني كل واحد من قنت. اليوتيوب حتى هو كيقترح وكيقول على الاقل هذا كيجيب جمهور متنوع، ارا نقترح هذا الفيديو للناس اخرين. ما غاديش تعرف، كاين بعض الفيديوهات انا كنخليه كنقول هذا الفيديو ما غادي يضرب والو، كيضرب 24 ساعة كنلقى فيه 10,000 مشاهده، منين جات الله اعلم. اقترحوا اليوتيوب وعجب الناس وكيتمشى. كاين فيديوهات فايتين في واحد القناة عندي 100 K، 200 K، وكاين بلا ما نهضروا عليهم راه فايتين 200 الملايين. الا هذوك الناس راكم كما عارفين كيخدموا بوجههم ولا كيخدموا شي محتوى بحال قلتي كيخدموا على ال brand، بحال مثلا نقولوا الناس كيهضروا على الصيف كيفاش تعوم ولا كيفاش، كمثال كيوريك واحد ال manière هذيك خدامه على طول العام، الا ما كاع ما خدامه على طول العام، يعني بحال قلتي كل عام كتطلع في واحد الوقت. ولا ناس مثلا كيناقشوا بحال الحلويات ولا بحال الشهوات ولا بحال كذا، واخا كاع ما يتفرجوا فيهم الناس حاليا، ولكن كيجي رمضان كيطلع ال reach في هذا الشيء ديال الفيديوهات ديال يعني ديال الحلويات وكذا. خاص غير التصوير يكون جيد والصوت يكون جيد وحيدوا الموسيقى وخدموا عليهم مزيان، وان شاء الله يكون خير. وكنتمنى لكم فرصة سعيدة انكم تستغلوا هاد 4000 ساعه، وكنتمنى نشوف كاع الناس حقوا هذا الشرط ديال 4000 ساعة اللي كما قلت لكم ما كيبانش ليا شي حاجة اللي يعني خياليه، ولكن غير شوية د الخدمه، شوية د الخدمه، بشوية د الخدمة غادي توصلوها ان شاء الله، والله يسر لكم كاملين. تنمير.